مرحبا بكم البنات، واش راكم شوية؟ واش دايرين فيها؟ ان شاء الله تكونوا كلكم ملاح. بعد غياب طويل طويل جد طويل على اليوتيوب، قررت نرجع معاكم قناة جديدة، فيديوهات جديدة، ان شاء الله بداية جديدة عليا وعليكم. يعني بعد صراع كبير بيني وبين نفسي قررت نحبس اليوتيوب خلاص، قررت نحبس الفيديوهات يعني واحد الفترة، يعني فترة تاع انه كان لازم ندي هذيك الفترة بيني بين روحي، راكم تعرفوا، يعني كان لازم نبعد شوية ونعاود حساباتي كما نقولوا حنا بالعامية تاعنا. يبان بعد ما عاودت حساباتي قررت يا البنات ما نخيبكمش، خاصة البنات اللي بعتولي في الانستغرام، قررت ما نخيبكمش ونرجع معاكم. ديما كيما تعودتوا عليا ديما، نعرف يعني اغلبيتكم ما نعرف مازالوا متفكرين ولا نساو، عندي مده طويلة ما شاركتش معاكم فيديوهات، mais بصح كيما ولفتوا عليا ديما فيديوهات بسيطة، روتينات بسيطة. اكيد كيما ديما نقسم معاكم وصفاتي اليومية، انا نقسم معاكم، نشارك معاكم ايامي كيما نقولوا. عادي البنات، تقريبا نفس الفيديوهات اللي كنا فيها قبل، تقريبا المحتوى مش راح يتبدل يعني درجة كبيرة، mais في تغيرات، يعني كاينة بعض التغيرات، اكيد لازم يكون كاين تغيرات. هذا الفيديو البنات شاركته معاكم juste لانه بداية القناة فقط. لهنا الحلوة تاعي كنت صورت معاكم قضية الشهر تاع هاد، يعني قبل ما يفض العام كما نقولوا، تاع الشهر الاخر تاع شهر ديسمبر هادي، وش كنت قضيت في شهر ديسمبر. سبحان الله البنات، هاد la vidéo صورته يعني هكاك برك على النية، ما كانش في بالي راح نحطه معاكم، mais قلت نصورو، ما نعرف ممكن نغير رأيي، وهذاك هو كان اللي كان يعني عنده مدة مصور، عنده من بداية هذا الشهر. على ديك ما عنديش يعني نص الأسعار نسيتها، mais بربي إن شاء الله هاد الأيامات راح نشارك معاكم الفيديو الثاني تاع قضيان هذا الشهر إن شاء الله تاع العام الجديد، نشاركوه مع بعضنا ونشوفوا أسعار جديدة اللي تبدلت في العام الجديد، وتنا نشوفوا تحضيرة شهر رمضان راهو على الأبواب، ما بقالناش يعني البنات، بقالنا أقل حاجة شهر ونص هكاك ويلحقنا رمضان إن شاء الله. نقولوا ربي يبلغنا شهر رمضان لا فاقدين ولا مفقودين بإذن الله يا البنات، ويثبتنا على ديننا. هذه هي فقط. نحن الحلوة تاعي كنت شاركت معاكم هذه قضيان خفيف ماهوش قضيان كبير، كيما راكم قاعدين تشوفوا اكثر القضيان راهو برعاية المعجنات البنات. راكم تعرفوا الدراري يحبوا المعجنات، خاصة كنت دايرة حسابي انه في هذا الشهر العطلة، يعني راهم درك حاليا راهم في العطلة، اذا ما ينفع غير المعجنات. البنات يحبوا المعجنات، انا ولادي يحبوها بالبيشاميل، يحبوها بالفرماج، هذه هي يعني كامل ولادنا بنفس الطريقة. تانا شريت الحمص هنا تاع قريدو، انا نفضل الحمص تاع قريدو لاني نحسه هو الطياب، و même temps انا كعبته كبيرة. للعلم الزينة تاعي اكيد كيما مولفين تعرفوني، هذاك الحمص تاع قريدو راني نديرو juste في les pâtes، يعني كي ندير شخشوخه ولا مقرطفه ولا كيما نقولوا تليتلي ولا اي حاجة من معجنات فطير ولا اي حاجة l'essentiel من المعجنات الزينات راني نديرو فيها. par الاخر اللي نطيبوه هذاك ناكلوه راني نشري بالميزان البنات، نشري هذاك المتوسط، ما هو كبير ياسر ما هو صغير، هذاك تاع الماكلة عادي اللي نطيبوه normal. هذه هي. وبالنسبة لهنا للنشا فضلت نشري نشا طرطل. هذا هنا هاد crème dessert دير 7000 normalement. اني قاعدة نتفكر معاكم البنات الاسعار ونقول لكم عليهم. هذه الشيبس هنا شريت ب20,000 الشيبس هذه، هذه اللي على شكل les cornets هادوما، انا تعجبني نحبها، فيها الحارة وفيها العادية. انا شريت اللحم مرحي، شريت المرقاز تاني. وبالنسبة لهذيك الباطه تاع الفرماج اللي شفتوها تاع سبليت normalement هكا، راهي دير 32 ولا 36، والله ماني شافيه مليح، ما شريتش الكبيرة، انا شريت غير تاع 500 غرام. لهنا شريت كيما راكم تشوفوا هذيك المكسرات كيما نقولوا خلطت. شريت aussi انا الورقة هذوما الورق تاع البوراك، normalement واحد la marque تاع ماما الشريفة، حاجة كيما هادوما اللي شريتهم ملاح. شريت les madeleines، ال gâteau bien sûr تاع التحلية، هذا البسكويت، شريت la chantilly. هذا الروز aussi راهو معروف بسمتي، شريت المحلبي هذاك الروز المرحي. كيما راكم قاعدين تشوفوا هذه اللحظة تاع غلوريا تاعنا. شريت الزيتون 20,000، وهادوما اللي شريتهم جدد وبإذن الله ما بقيتش نبدلهم. انا طيشت البنات ال pailles تاعي تاع les épices، ما عادش نحبهم، يعني يحكموا البلاصة باطل. mais هادوما je préfère هادم واجدين، aussi انا نلقاهم معمرين، كي فضوا نعاود نعمرهم هكا احسن. يعني ما نعرف كل وحده وش تحب. شوكولاتة الحليب للدراري تانا، كاينه اللوبيا كيما راكم قاعدين تشوفوا، مقارونه هذه راهي ماهيش مقارونه، راهي رشته رطل تاع العدس. هذيك الرشته شريتها 6000 normalement، هدايا راس الحانوت 7000. اللي شوفوا les vidéos راهو يسبق فيا، mais يعني قاعدة نقول لكم. الطماطم هذيك تاع كيلو شريتها ب31,000. هذا البسكوي ب12,000. aussi تانا هذه الياغورت هاي باينة معروف 2500 الوحدة. هذا الفرماج راهو مكتوب فيه 19,000. وهذيك هاي الياغورت تاع 1500، هاي باينة الكعبة. هذيك juste هادو ماني شريتهم beaucoup plus للتحليه. هذيك الياغورت شتوها تاع ممزوج، راني ندير بها التوت، ندير بها التوت. شوفوا imagine ندير بها الياغورت. وبالنسبة لهادوما تاع 1000، هادوما كلها ندير بيهم التحلية، يعني كي ندير juste la crème dessert نزيد فيها باطة، والاخرى كيف كيف هذيك تانا aussi تانا ندير بها تحلية. شريت la crème liquide تاع صومام، هذه اللي ما نستغناش عليها. عندي Lesieur ولا صومام، هادوما اللي ما نستغناش عليهم. aussi القهوة تاع فاميكو، هذيك القهوة الثقيلة البنينة، يعني من فاميكو راني ما نبدلش الحق. كنت قبل بأروما، بدلت فاميكو، يعني كنت معاكم قبل بأروما، بدلت درك فاميكو. aussi تانا الملوخية هذه الذواقة، يعني أحسن ملوخية موجودة لحد الآن، ما سيتهم كل الحق تعجبني الذواقة هذه. شريتها normalement ب8000 هذيك الذواقة، نسيت ما قلتلكمش على الأسعار. القهوة 25,000 bien sûr. بالنسبة للزبدة راهي 10,500. هدايا الزيت تاع عافية، أنا نشري زيت عافية، ولا كان قبل واحد الوقت شريتو لي زيت الباهية هكا normalement، هذاك كنت نشريه. sinon إليو هذاك ما نشريهش الا لا تحتمت. عندكم لابيل هذاك الزيت نحكي لكم ما يدخلش عندي للدار، mais الروز لابيل نشريه الحق نطيبو. هذاك علاه قلت لكم زيت لابيل ما يدخلش للدار، خاطر فيه ريحه البنات، غير ما كان تشريوه، ريحته ما تتشمش يعني الحق. عندي تانا زيت تاع فروريال تانا مليح البنات، غالي بصح مليح. لهنا هادي فاتتني في اول فيديو، لهنا c'est bon البنات وصلت لنهاية la vidéo، mais بصح عاودت juste على جال هاد اللي شفتوني المرة الاولى، هذا ال pack هذا اللي جبته المرة الاولى. فيه الاومو تاع ايزيس، فيه جافيل ايزيس، بريل ايزيس، وفيه جافيل البنات. هذا شريتو 50,000. ال coton-tige كيف كيف شريتو 6000. عندكم هدايا ال jus تاع اسكندر راني شريته 7000. بريلاكس شريته 11,000. كيف كيف ال jus هذاك تاع fruité تانا شريته normalement 7000 ولا 8000، حاجة كيما هاك. هنا شريت juste زوج كعبات قارص، ما شريتش ياسر. هذه هي الزينة تاعي، ووصلنا نهاية la vidéo تاعنا. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله عن قريب، نزيد نحط معاكم فيديو واحد اخر ونرجعوا مع بعضنا. البنات اللي اول مرة تشوف la vidéo bien sûr ما تنساش تخلي لي هذاك ال j'aime وتشترك في la chaîne هكا باش نبداو مع بعضنا بداية جديدة ان شاء الله. نسيت ما قلت لكمش البنات، les pâtes هادوما راهم تاع محبوبه، راهي كيما موالفه 7000. اما بالنسبة لتاع هادي سيم 6000، 5500، ça dépend كل supérette وكيفاه تبيعها. وصلنا مع بعضنا نهاية la vidéo البنات، بقاو على خير.